تجلى بسجايا مولاه، وتخلى عن وصفك وتحلى بصفات الله. صبغتك اللهم لتبقى وعليها ألقاه، نفتتح بلا حول. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على شفيعنا وقرة أعيننا سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إني تجردت من حولي وقوتي ولجأت لحولك وقوتك، لا حول ولا قوة إلا بك. اللهم أعني ولا تعن علي، وانصرني ولا تنصر علي، واهدني ويسر الهدى لي، اللهم آمين. صباح النور، صباح الخير، صباح الفل، صباح الياسمين، صباح عليكم، صباح الخير عليكم البنات. كي راكم دايرين؟ الشيراز لاباس؟ غاية راكم ناشطين؟ نتمنى ان شاء الله اليوم تكونوا ناشطين. اليوم راه الجو تاع النو، ما تامنوش راسكم. المهم اليوم صبحت ندير الحريره. واحد المتتبعات سقساوني قالوا لي كي نديروا نطيبوا الحريره بهذيك الخضرة اللي درتيها الفيديو اللي فات. قلت نشارككم الحريره تاع اليوم. هنا الحريره ما تسحقيش باش تقلي، ديري البصل وتقلي ولا لا، ترمي بارد في بارد، ديري ال morceau تاع اللحم ولا تاع الدجاج اللي عندك. وهنا الطوماطيش هذه انا درت فيديو، ما درتش فيديو عليها، استغفر الله، ما درتش فيديو عليها. طيبتها، شريتها mais كانت وقت الغفلة، ما كانتش غاليه، طيبتها ودرتها في congélateur. وهالخضره تاع الحريره اللي طيبناها غادي تحطي بارد في بارد، تزيدي غير شوية تاع ماء وديريها في الغاز. وهنايا انا درت تشيشه، اللي ما بغاتش دير التشيشه دير الشوربه، واش بغات واش تشحات. انا درت التشيشه، كانت عندي غير التشيشه هذه غليظه. كي تكون عندي التشيشه غليظة انا نبيتها في الماء، ندير فيها، نغسلها ونقيها وندير فيها مغرفه تاع ملح ونخليها تبات. الغدوه من داك من نبغي نرمي ندير الحريره، ندير فيها مغرفه تاع طوماطيش تاع القوطي ونديرها فوق الغاز غير باش الماء يحمى هذاك، باش كي نرميه في القدرة تاع الحريره هذه الكبيرة يكون الماء حامي، ما يكونش الماء بارد. غادي تجبدي هذوك العيدان تاع القزبر اللي قلت لكم ما تقيسيهمش، غادي تسحقيهم، ديريهم في طاوه ولا في قدره ولا ديري عليهم الماء وخليهم يغلو. هاد الشيشة انا درت فيها اللي قلت لكم عليه الطوماطيش تاع القوطي، درتها غير تحمى. وهذا الماء كي يغلي غادي نصفيه، نصفي الماء في القدرة هذيك ونعاود نعمر الماء في على هذوك العيدان ونخليهم يغلو باش نعمر في القدرة. انا زعما هذه القدرة تاع الحريره نعمرها غير بالماء تاع العيدان اللي غليته، ما نديرش الماء مسباله ولا ندير حاجة اخرى. المهم كي غادي تعمري القدرة تاعك بالماء هذاك تاع القزبر وتاع كلشي، غادي ترمي التشيشه تاعك وتخليها تغلي، تحركيها وتخليها تغلي، تنقصي عليها تخليها وتقضبي هذاك الثوم اللي طحناه، تزيدي عليه القزبر وتزيدي عليه الماء هذاك تاع العيدان تاع القزبر غير باش يتطحن معاك بال mixeur. ومن بعد ديري التوابل تاوعك، كل وحده والذوق تاعها، كل وحده واش بغات دير، موالفه دير توابل في الحريره. وكي طيب التشيشه ترمي هاد التوابل في القدرة وخليها واحد الربع ساعة، زيدي لها جوا تاع حار غير باش يطلق البنه، ماشي تقطعيه، غير هكذاك رمية. ان شاء الله تكونوا فهمتوا، وان شاء الله تجربوها في رمضان هذه، تقلع عليكم الشقة وتقلع عليكم المصروف. والله يدخل علينا ان شاء الله بالصحة والهنا وتصوموا بالصحة ان شاء الله يا ربي. ونتمنى ان شاء الله نكون فدتكم بهذه التدبيره يا ربي ان شاء الله. ما تنسونيش الشيرات بال partage والتعليق وال like، surtout ال like باش يطلع الفيديو ان شاء الله. نتلاقوا ان شاء الله في فيديو جديد ومفيد، ومع السلامة ودمتم في رعاية الله وحفظه. أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني، أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني، أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني، أنا القرآن أدبني، أنا القرآن.